فعلا مثل في ناس بيعتقدوا بهذا الاعتقاد انه السوري هو وين ما كان عارف ان الياسمين ينتشر في كل مكان. تحولت من عادة حميدة إلى عبء. تمام. ممكن بعض العائلات تستدين مبالغ. هي أكلة الميت اسمها التنزيلة. ممكن تروح تتدين مبالغ التنزيلة كرمال يبيضوا وشهم أو يبيضوا وش الميت على حسب فهمهم. يعني يبيضوا وشه هو ميت ازاي؟ ايه بدهم يبيضوا وش الميت، يعني هذا الميت لازم عمل فلان لازم نعمل له تنزيلة مرتبة. تقريبا حاليا يعني أغلب الشباب فاقدين فكرة إني أنا شخص مسؤول، إني أنا شخص مهم، إني أنا شخص لي أثر، وهذا الأثر اللي أنا عم أثر فيه بالمجتمع سواء كان سلبي أو إيجابي عم يأثر على المنظومة كلها. وجهة نظري الشخصية إنه هل أنا استطعت الاندماج مع الشعب المصري أو المجتمع المصري ولا لا، هو من درجة سهولة الحياة خلينا نقول. أكثر من إنه فكرة عطاء إنما التزام، مثل ما قال لك هذا الميت اللي بده يبيض وشه، ما هو ميت ما بعرف أنا شلون حيبيضوا وشه، بس الفكرة إنه الفكرة اللي حكاها. في حدا من المقربين منك عنده تطرف بحالة ما أو كذا؟ لا سيرة التطرف أنا حابب أسأل حضرتك، هو أنت جوا السور ولا برا السور؟ لا لو سمحت، لا لو سمحت، هذا خط أحمر. نحن من جوات السور. بعدين تاني شباب يعني نحن من جوات انت صالحية بنات السور. لمة شباب قريبا في رمضان.